channel كميك أنيهم سمي simret sium بحال بقرن لهم حزلكم قريبة زلخو فورمانا إيد كوينو 4 استفلالي السرارحة استدالوا كندالوينا نتحسوا زبلخا نبت أجاوب قبلكم جمرتات اللي مفتني مغاس مرفق جنته أمي كلها تنزل لنا هذين أنك مالتيو جنتي جمد أنا حبينا أنتي أبربعة نعطفو سلازخونا أنا حبينا إنها نقطع زلنا جاب 4 دراريبة هنا مالتي حجي نجلك أكم ناي ستايك نسرح كلنا جنة سنسلت هنا نسرح سنسلت كلنا مجمرة ثلاثة 4 5 6 7 8 9 10 مسكبركم تعطوا أي مالتي كخبة بقى أتي أبغى خلوكم نلعلن سنسلة أقصر مالتي كنزلتها سنسلة أقصر سنسلة سرحة ودي أروح مالتي جابتا سنسلة بابا حنتنا تنعنقي وسنة قاب نداقبكو كأتواني مالتي وعلى شعور ديزاين لحظة الناس كيدا قد سنسلة كمزي زي سرح كده يكون الرقود بلفت المندر آلكم تقبروا تخيلكم سيقام يقولون كخونا خيلي برقود بلهم كخونا خيلي حجي بستوسنا قاب نداقبكو حد 5 سنسلة جو 6 سنسلة ندافعكم تقبروا مالتي شعورتي ديزاين بعلم لا تفلالي خير مالتي سنسلة زيغزاغ ندافعنا خير مالتي استودت نزعت نسل هذا تسرح تنبل تقال إسقى حجي حنتي كلت الجمات قريبا لهم مالتي إسقى فترة يكون جمات سرر قبله مالتي جمات أقل وقت 4 خنال معي مالتي قطرير مالتي حجي حجي زياد ماني مجمرتا كلتن فلين مالتي كان جمد كلتبتي لحن ترنكي بلحن تجمر كتعتخلا تخليت عنقها بربعتي انتهت مالتي حنت عنقي بخلت جمر كتعتخلا تحنتها بربعتي
كم دا جبرنا ساعة مودة ساعات تدلينا عقن نجربات ديزاين شو دا تخلي بعرف مالتي لك أهم أكل واجبهم تحدي أتي الله بينا تأخر أما أخذ كنا لا مالتي عندنا سأمود أتمنى قبل استودعت نزعت مسل مالتي بفت درجة مستقبلنا كم زعت مسل على مالتي انتفح كيف لنا بدون كلها نقبل لنا فوكسن سبوء مالتي وخلالنا كسلسي تقاحد جيهم بعينا سلسي تقاحد حانتي قمتكونا أبدا تأفا هجي نوطرا مالتي كل شعنة تأفنا تابت حانتي ترخبات حفلنا نفضل أملنا ويكون قاطرنا حقنا ويون مثل علامة الناس غيرنا نقبل لنا مرتفع شافتنا خدينا جابزنا زي أسرار حسب الثاني مثل مرتاح حنتي بتحسب هذا سبب حنتي كمان مرسد حنتي فاتت أنا كأنصار جري وتوفي محلال فين ما بدي شو أبغى فلوخة حنتي خليت جملتها حنتنا قاعدين تحنتنا تخلنا خونا زينك كم لا تتحزى خدا مالتي حنت فتلي تأتيه فتحنت خامس فتحنت مخلطة حنت خليت ترملا شو ديزاين حسب تخيل مقلا كتبنا بليتي أتخيل أبا أخلو خلات حنتي بالعالي أتولى ديزاين نفلي بقى مخيل مالتي ما عندنا سبت في بزح مالتي جي ودي إيه اللهم أنا تزدين عن ودي إيه اللهم
جيرنا نعرفها مالتي نغلتين عسفل عسفلين شو ما نطخون هنا مالتي جمرتها بشمون تنجمر حنت نكون حلة شمونت إن حنت عنكم مسحلفنا شو أربعة بيننا جمل مسكبرنا حنت شو بتار أربعة جمل نحلفها شو ملسنا بتحنت بنس أراخ ملسنا أربعة نقبل محل الفلة مالتي أربعة أما حلالفنا زارت حسالنا اللحج ده أربعة ثلاثة عنق مالسنا حنا نتولعنا مالتي كلها نقبرنا ننتيك دلدلنا بزا حنت أربعة ثلاثة تولعي ثلاثة عنق كم حلال فلاي سلسته بزحن سلسته شو بيشتغلون على لونه حجتات حنت ربعت حنت مسأته من سبب حنت لقى حنت هم مثل مرتزم محلال فينا نتا حنت كم أكيرنا أنا محلال فمارتنا تا نموداتنا بقى خلك تبقين هنا مالتي خمتها مجمرت حنت عند بشمنت عند حلفنا أفزخها مع سوس لزهنا بشمنت عند حنت عند بشمنت جمرت كيرنا حلفها مالتي تدلين نعمل قريتنا تذكرات تعزبتي نزا صراحة فتيكم ما تكونوا تسفى قبر كلهم سبسكرايبس قبركم رأيتهم ذهبكم تعالوا زمسكن إذا ما حدش تتعذبتي لما سبسكرايب لايك شير ونبار بتسبنا إذا أتشانا نخدكونوا نتبعكم ما يفعليني يغني الله